السلام عليكم خاوتي، هاد الفيديو راح نديرها على واسمو حبيبنا سفيان تاع واسمو تاع اللعبة هذيك تاع قناة شروق. Bon، هو سفيان ماشي تابع قناة شروق، باش الناس تعرف، parce que كاين ناس والله ما على بالها، الناس تشوف وتضحك برك. سفيان انا نحبه بزاف، كنت نحبه بزاف، بصح وشنو، دراهم شوية بدلوه. انا نعطيكم الرسمي على سفيان. سفيان يا خوتي داير هذيك البلاطو اللي كنت تشوفوا فيه، هذاك البلاطو تاع سفيان، البلاطو يعني البلاطو معناتها complet تاع سفيان. هو اللعبة هذيك يديرها ويبيعها للشروق، يقدر يبيعها ل Beur TV، يقدر يبيعها القناة الوطنيه، يقدر يعبكم شحال يبيعها الحصة هذيك. كل حصة يبيعها بمليار 900 مليون، ça dépend، راكم فاهميني. ويجيب الضيوف تاعو، وكل واحد شحال يدي، واحد يدي 20 30، كل واحد على حساب ال grade، راك فاهم، باش يدير بك سينما. المهم ماناش ضد هذه اللعبة ولا حاجة مليحة منايا، حاجة تاع ترفيه منايا. المشكل وراهو يا سي سفيان؟ انا ماشي بيا باش نكسرك ولا، انا يا انسان كشعبي مواطن جزائري حرمي، نشوف مع ولادي ومع مرتي نشوف حصة هكذايا. يا اخي موراو لك الخطرة اللي فاتت باللي جبت واحد الغولة، راك شفت قد منها لابسه jean gris، عبالك وشنو خو تبهديله عيناني. وانت كمقدم هذه الحصة normalement تقول لها اختي حنا دولة مسلمة وحنا مسلمين، حاجة لازم حاجة عيب، عباك لازم تلبسي حاجة محتشمه هكذا، parce que رايحين انت يا سفيان القناة هاد اللعبة راح يشوفوها 40 مليون جزائري نساء ورجال هكذايا، ولا حتردونا كاع خامجين، تما حنا كاع خامجين. خلاص معليش يا سيدي، حنا كاع يتك خامجين يا سيدي، خاف ربي برك، خاف ربي برك، parce que راه هذه الحصة تاعك راهم يشوفوها des millions. مور هذيك اللي جبتها، هذيك البقرة اللي لابسه jean gris هذيك، راهي عبالك على مش راني نهضر، تسمى ما نقدرش دوكا ن expliquer exactement واش راني نهضر، الناس على بالها واش راني نهضر. ال jean gris هذيك المراة ماشي normal، فيها جوج مترات، وراك على بالك واش راني على من شاني نهضر. جبت لنا واحد بهلول، جبت لنا حسناوي، هذاك الحسناوي انسان بهلول بهلول، نهار كامل هو يطيح في الانترنت. دوك نتايا كي تجيبو، كي جبتو يا سي سفيان، كي جبت حسناوي، عارف بلي الناس اللي ما كانتش تعرفو انت راك عرفتو، plus عطيت له تشيبا ما يهمناش بصحته، ان شاء الله تعطي له مليار. بصح المشكل وراه انت كي تجيب بهلول كيما هذاك هكذايا، والناس تروح تحوس شكون هذا حسناوي، شكون يضربوا عليه، واش يصيبوا يطيح sans pitié صباح وعشية هكذايا، طيح عيناني، les vidéos تاعو كاع طياح، كاع طياح قدر كاع هكذا ولا لا؟ لا كاع. دوك انت راك تجيب واحد ما عنده لا علاقة لا مع التمثيل لا مع التمثيل لا مع والو، ما عنده علاقة مع والو، عنده علاقة مع الطياح. خليت بوعكاز، خليت حميد عاشوري، خليت بوبريط انا نعيط له، المهم تاعنا تاع واسمو، خليت les grands acteurs في وهران، مصطفى غير هاك، خليت les grands acteurs يا سفيان. ولا واش demandاو لك بزاف؟ انت تاني كاك تربح بزاف، وهادو خاوتنا ربحهم، علاه لا لا. انت كي تعطي بوعكاز 30 ولا 40 خير ما تعطي لهذاك 20، بصح راك تفرحنا، parce que تجيب في الرجال ورانا نضحكوا معاهم. خو تجيب لي واحد يطيح صباح وعشية، ما تحشمش يا سفيان، والله غير وكيلك ربي، قسما بالله غير وكيلك ربي. انا انتم قاعد تهضروا على قناة النهار، هي قناة النهار قناة زيكو زيكو زيكو، غير الخيانة، الخيانة الزوجية والخيانات والخيانات. دوكا من قناة النهار راح نهضر لك على قناة شروق. انتم راكم تجوزوا في الحصة تاع سفيان هذه parce que كنتو دايرين بها ال buzz، حاجة مليحة. بصح خاوتي ماشي هكذا، ماشي هكا، رخصتونا مرمتونا، درتونا راسنا تحت التراب، حرام عليكم على بالك.